افينا كولومبوساتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عرفتوا شحال ديال التعليق جاوني من الفيديو اللي قبل، قالوا لي علاش كتقولي كولومبوساتي؟ يعني غير بنات راه حتى الدراري متبعينك. مرحبا بكم اخويا، مرحبا بكولومبوسي. صافي عجبكم الحال؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. المهم الفيديو ديال اليوم قصه اللي كانت دارت ضجه كبيره وبزاف طلبات مني في الانستغرام ملي حطيت لكم بوست وقلت لكم شنو بغيتو نعاود لكم. القصه ديال اليوم هي مجزرة حي الرحمة. ما نطوش عليكم بزاف، خليكم معايا. بداو الاحداث ديال القصه ديالنا في حي الرحمه بمدينه سلا. عائله اللي كتكون من اب جندي متقاعد والام اللي جالسه في الدار. عندهم وليدات ولكن كل واحد فيهم داير دارو مجوج وبعائلته. اللي بقى معاهم كان هو واحد بلا زواج وكان خدام حارس سيارات، وبحكم الخدمه ديالو كتطلب الكلاب فكانوا عنده جوج اللي مربيهم في السطح من نوع ديال مالينوا. جات الوقيته اللي الولد ديالهم بغى يتزوج، تعرف على واحد بنت الناس، اتفقوا وسخر الله تزوج بيها وقبل تجي تعيش معاه في دارهم طاروا بالفرحه، وفي نفس الوقت عطاوهم دوزيام ايطاج انهم يسكنوا فيه. بقاو عايشين على نفس هذا الحال. جا واحد النهار وعرفت راسها حامله، وجا اليوم الموعود وخلقت البنيه. ما نقول لكم شحال طاروا بها في الفرحه، داروا لها السبوع ديالها، دوزوا نهارها فريمون داكشي زوين. على ما كيعاودوا الناس انهم فرحوا بزاف بديك البنيه، لان كانت هذيك الحفيده غادي تعيش معاهم في الدار، فطاروا بالفرحه. المراه كملت 40 يوم وبغات تمشي لعند امها تشوفها. طلبات من الزوج ديالها وما رفضلهاش الطلب، هزها هي والبنيه وداها عند الام ديالها. دوزت واحد الوقيته عاودت اتصلت به وقالت له اجي ردنا باش نرجع لداري. جا ردهم ومور يومين ما غادي يردهم. فاقوا حي الرحمه كاملين داك النهار على واحد الحريق اللي هو مهول في الدار ديالهم. ناضوا الناس كيتجراو، عيطوا سيارات الاطفاء وجاو كيجريو، بداو كيطفيو ديك العافيه، والناس كيقولوا يا ربي واحد في دوك الناس يكون حي ولا يكونوا باقيين مزيانين ولا ما يكونوش في الدار اصلا والعافيه شاعله غير في الفراش. لكن للاسف ملي جاو البوليس كيكتشفوا انه كاينين 5 ديال الناس، 6 فيهم اللي باقي فيه الروح لكن عنده حروق خطيره. حاولوا انهم ينقذوه وهزوه بسياره الاسعاف وجراو به للسبيطار، لكن شاءت الاقدار انه يلفظ الانفاس ديالو الاخيره. جاو البوليس باش يديروا المعاينه ديالهم ويشوفوا واش هذاك الشيء حريق ولا بفعل فاعل، وشنو اللي وقع لدوك الناس اللي كاملين مشاو فيها. هنا البوليس غادي يلقاو واحد القرعه ديال ليسونس وبريكي. عرفوا في ديك اللحظه انه العافيه ما شعلاتش بمحض الصدفه بل بفعل فاعل. تما عمقوا البحث وبغاو يشوفوا واش دخل عليهم شي شفار، واش شي باب مفروع في الدار، واش شي دجاج مهرس، شي شرجم اللي محلول، لكن ما لقاو حتى شي حاجه من هذا القبيل. كل شي باقي في بلاصتو. بداو كيسولوا المحيط والجيران واش شافوا شي حد دخل عليهم، واش نقز عليهم شي حد، سمعوا شي غوات، لاحظوا شي حاجه ولا شي حركه ماشي طبيعيه، لكن الناس كاملين ما شافوا والو وما عرفوا حتى شي حاجه. هنا كتر القيل والقال. هنا الناس ما سدوش فمهم بل بالعكس بداو كيضربوا في الاعراض. بداو كيقولوا ان الابن اللي طلق المستشفى هو لقى الخيانه ديال مرته مع الاب ديالو، والبنت ديالو هي ناجيه على ديك الخيانه. هذاك الشيء علاش فقد السيطره على اعصابه وقتلهم وحرق كل شيء وبغى يموت حتى هو. في هذه اللحظه غادي يخرج تقرير ديال الطب الشرعي اللي غادي يقول انه الابن ما ماتش بسبب اختناق بل مات بسبب الطعنات اللي عنده بزاف في العنق ديالو. هنا الناس نفاو هضرتهم، عرفوا ان الولد ماشي شعل العافيه وتخنق، لا راه حتى هو مقتول. وحتى الافراد ال5 اللي لقاوهم مقتولين راه ماشي بسبب الاختناق بل حتى هما فيهم عده طعنات في الجسد ديالهم. حتى البنيه اللي العمر ديالها 40 يوم لقاو في الجسد ديالها الصغير الضعيف طعنات، يعني قتل حتى البنيه الصغيره
وما رحمهاش. هذيك الليله كان بيت معاهم ابن الاخت ديالهم اللي في العمر ديالو 5 سنين، وحتى هو ما رحموش. المجرم قبل ما يشعل العافيه شوه الجثث، قطع من لحمهم طراف، خرطهم بالموس في وجههم في صدرهم، يعني كان مغزف. والكلاب حتى هما اللي كانوا مربيين في السطح حتى هما ماتوا بنفس الطريقه. هنا الساكنه ديال حي الرحمه كلهم ركب فيهم الرعب، قالوا يمكن الناس اللي غادي تجي عليهم الدور غادي يكونوا هما حنا. كل عائله كتقول ميمتي المره الجايه غادي تجي في راس. البوليس بداو كيحققوا، عمقوا البحث ديالهم وبداو كيستضيفوا الناس واحد مور واحد حتى وصلوا ل 14 واحد اللي لقاو عليهم القبض. البوليس هنا ركزوا على الهواتف والاتصالات اللي جراوها كاع الضحايا قبل الموت ديالهم. هنا غادي يلقاو واحد الاتصال اللي هو بين الاب وبين واحد الرقم اللي هو اسباني. كان الاخ ديالو اللي من مواليد 1963 اللي كيعيش في اسبانيا هو والابناء ديالو. لقاو في الاتصال واحد الخصام اللي هو كبير. العم اللي في اسبانيا كيقول للاب اللي في المغرب الا ما رديتي لياش فلوسي غادي نقتلك انت والعائله ديالك. غادي تكون صدفه كبيره انه يكون كيهددوا في نفس الوقيته اللي وقعت فيها هذه الجريمه. السلطات المغربيه كتبات مذكرات بحث للسلطات الإسبانية باش يلقيو القبض عليه وباش يكتشفوا ويحققوا معاه واش عنده يد في هذا الشيء ولا كانت غير صدفة هذيك المكالمة. هنا كتخرج العائلة ديال العم اللي في إسبانيا اللي كتنفي أن الأب ديالهم ما عنده حتى شي علاقة بهذه الجريمة، والبنت ديالو كانت هي الناطق الرسمي ديال العائلة اللي قالت أن باها ما كانش في المغرب في الوقت اللي وقعت فيها هذه الجريمة. ورات واحد الورقة من الباسبور ديالو أن الأب ديالها كان في إسبانيا نهار 3 2020، وقالت ان الاب ديالها ماشي ديال هاد المشاكل وانه ما عنده حتى شي مشاكل مع عائلته على سبب التشيور. بس التحقيق اللي باقي مستمر اكتشفت الشرطه انه العم ماشي الدخول ديالو لاسبانيا كان شهر 3 2020، بل الخروج ديالو من المغرب 8 في شهر 2 2021، يعني نهار مور وقوع الجريمه. هنا ولا مشتبه به رئيسي. هنا السلطات الإسبانية لقات القبض على العم وصوروا ديك اللحظة اللي غادي يشدوه فيها. الفيديو كان دار ضجة هنا في إسبانيا وكل شي بدا كيهضر عليه بأنه هذيك الجريمة ديال حي الرحمة المجرم والسبب فيها راه هرب وجا لإسبانيا. داو المخفر الشرطه ولقاو عليه القبض السلطات الاسبانيه. العائله ديالو ناضت وكلات له محامي، لكن السلطات الاسبانيه رفضت تماما انه تقول السبب علاش شدوه. وحاجه وحده اللي كانوا كيقولوها هو هاد السيد غادي يترحل البلاد ديالو وتما عندهم ما يقولوا فيه. بقى مشدود عند السلطات الاسبانيه مده سنه، ونهار 25 ابريل 2022 غادي تسلموا السلطات الاسبانيه للسلطات المغربيه. اعترف بانه هو السبب، ودوك 14 منهم اللي كانوا ولهم يد معاه في هذه الجريمه. لحد الان مازال ما تحلتش الجريمه ديالو على المحكمه. هنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا ديال اليوم اللي كان من الطلب ديالكم. انا كيعجبوني ندير قصص اللي كيكون عند القصه مازال النهايه ديالها ما كايناش. الا ان شاء الله خرجوا المستجدات فيها غادي نحطهم لكم في الفيديو الجاي. الا عجبكم الفيديو ما تنساش انكم ديروا جيم وانكم تكتبوا تعليق بحالكم وتضغطوا على زر الاشتراك باش العائله تكبر. وبغيتكم تقولوا لي كيفاش جاتكم هذه الجريمه، يعني الفلوس تقدر توصل لبنادم انه يقتل العائله كامله؟
لا والأكفس من هادشي كامل انه بني عندها 40 يوم. عرفتي شنو هي 40 يوم؟ راه صعيبه بزاف، وخصوصا ان واحد عنده ولادو وعارفه ديك 40 يوم كيفاش كيكون فيها بنادم صغير وتنوض دير لها تقتلها. انا بعدا ما نكذبش عليكم خايبه بزاف حتى المعاوده كي كنقولوا. وقولوا لي نتوما كيفاش حسيتوا ملي سمعتوا ان رضيعه ديال 40 يوم كتقتل، وان طفل ديال 5 سنوات بريئين ما داروا حتى شي حاجه، كيف ما العائله كامله على قبل الفلوس بنادم ما يوصلش لهاد الحاله. كنخليكم على خير وكنضرب لكم موعد ان شاء الله الفيديو الجاي، نتلاقاو تكونوا بصحه وسلامه. مع السلامه.